Hello hello les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que أموركم بخير صحيحة لاباس كيف غاديين مع هاد لا بيريود. J'espère vraiment que la majorité تكون قادات programme ou la planning à suivre. D'après les messages اللي كتصيفطوا لي في انستغرام je suis très très fière de vous. راكم غاديين مزيان والاغلبيه منكم كتقرا هاد لا بيريود. ça me fait plaisir حيت ça me donne واحد ليدي على شحال ديال لي زيليف كيقراو هاد لا بيريود. دونك بقاو تصيفطوا لي لي ميساج ديالكم لا لي بلانينغ ديالكم sur les messages privés comme ça j'aurai une idée. وبغيت نشير لواحد المساله، هو كو سا سوا لو بلانينغ اللي كتقادوه واش ديروا ماتيير باغ جورني ولا دو ماتيير باغ جورني ولا دو زور في ماتيير ولا ماتيير باغ سيمين. ليسونسيال هو ديروا واحد لو بلانينغ اللي كيتماشى معكم مع القدرات ديالكم وكيف كنقولوا اللي غيسلكم. دونك ليسونسيال هو ما ديروش لي نوي بلانش، تاكلوا مزيان وما تستريساوش. هادو 3 زيليمون اللي كنأكد عليهم. سينو الموضوع ديالنا ديال اليوم غادي يكون writing. غادي نديرو example على writing. باش ما نطولش عليكم on commence le sujet. Alors les amis, le sujet اللي اختاريته اليوم pour writing واللي هو الاي-learning. اختاريته exprès لحقاش c'est un sujet d'actualité، وكيف قلت لكم انا كيعجبني نهضر على لي سوجي d'actualité حيت كيكون فيهم واحد لا probabilité كبيره انهم يتحطوا، بحال كورونا فيروس ملي خدمناه في برودكسيون اكريت. نقدر نخدموه بصيغه ديال افونتاج اي انكونفينيون، مي سا نوبيش كو يقدر يتحط بواحد الصيغه اخرى. ليسونسيال بور موا سي ديفوكي هادوك لي سوجي وانكم ديجا هضرتوا عليهم نهار الامتحان، ما يخلعوكمش الا تحطوا كو سوا لو كونتكست اللي تحطوا فيه. بون باش ما نطولش عليكم غادي نخدموا بلا ميثودولوجي اللي كنت عطيتكم في لا فيديو اللي قبل. غنخليها لكم هنايا كوم سا تمشيو تشوفوها. بالنسبه اللي ما مشاش شافها غتوقفوا لا فيديو، غادي تكتبوا على لي زافونتاج لي انكونفينيون بنفس لا ميثودولوجي et après vous comparez les deux modèles. So let's start. سو الانترودكسيون غادي نحاولوا نكتبوها بواحد الطريقه مبسطه ليسونسيال يكونوا فيها لي زيليمون سؤال advantages and disadvantages اللي غادي تجاوب عليه في الديفلوبمون. So this is our introduction. Nowadays many universities started to share their courses online for free. E-learning becomes more and more practiced. It represents an easy and comfortable method to achieve knowledge in almost every field. But what are the advantages and disadvantages of online learning? So حاولت ما أمكن أنني نكتب لكم بواحد الطريقة بسيطة l'introduction. Et pour vous dire aussi que l'anglais تقدروا تجيبوا فيها، ماشي تقدروا، خاصكم تجيبوا فيها النقط باسكو كيتعطاو فابور. غير الا ما بغيتوش شويه ديال المراجعه تقدروا تجيبوا بها المعدل، وشويه بزاف ديال المراجعه تجيبوا فيها 16 17، وبزاف ديال المراجعه غادي تجيبوا فيها 20. خلاص هادو بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مع لونجلي. باغ كونطخ الناس اللي ديجا عندهم مع لونجلي كيقراوها كيعجبهم يقراوها عارفين ليها كيتبعوا الافلام، هادوك خصهم حتى هما يراجعوا. مي بون حنا كنهضروا على ليكستريميتي توتال ديال الناس، يعني الا كنتي ما عندكش كاع مع لونجلي تقدر تجيب فيها مزيان وحشومه تضيع فيها النقاط. سي لا ميم شوز بوغ الفرونسي حتى هي. اي ماده عندكم في الجهوي والباك سهله، خاصها غير شويه ديال براكتيس وان شاء الله تجيبوا فيها مزيان. سنشرح لكم الانترودكشن. Nowadays many universities started to share their courses online for free. يعني بزاف ديال اليونيفرسيتي بارطاج لور كور اون لين مجانا. e-learning becomes more and more practiced. يعني سي devenu pratique. e-learning ولا pratique ولينا كنخدموا به. It represents an easy and comfortable method to achieve their knowledge in almost every field. يعني ولات واحد لا ميثود مريحة ايزي سهلة باش نوصلوا لنودلج المعلومات in almost every field. يعني اي مادة ولا اي مجال بغيتيه غادي تقدر بالاي ليرنين يجيك ساهل وبراتيك. But what are the advantages and disadvantages of online learning؟ هذه هي أهم حاجة، هو السؤال. يعني شنو هما لي زافونتاج و لي انكونفينيون؟ On passe maintenant au développement اللي هو البعري، c'est-à-dire الترجمة ديالها بالعربية اللي هو لو كور. لو كور يعني المحتوى ديال لو سوجي. احتوى نخدموه بلا ميم ميثودولوجي. So this is our body اللي هو development. l'avantage
في لونجلي كتقدروا تكتبوا الكميه اللي بغيتو. ليسونسيال هو ما ديروش الاغلاط بزاف وما كتكونوش محبوسين بواحد لا ميثودولوجي ولا واحد لو بلان كيكون شويه قاصح. او كونترير مهم هو تبينوا لي زافونتاج و لي انكونفينيون، سي ça l'essentiel. Bon, on commence. Online e-learning proves to be a great alternative when many people still consider traditional universities as the best way to get diploma. Firstly, students have the chance to study in their own time, and especially for free. It represents a great way to study many fields and to boost the level of self-motivation. Secondly, e-learning or bien online learning is so effective because students can finish their homework quickly and there is more time left for hobbies with basically an internet connection. They can attend different courses wherever they are. حاولت انني نكتب بواحد الطريقه سهله بزاف، سهل كاع ملي كنكتب بها بالفرنسي. حاولت نختار كلمات سهله باش كوم صح حتى نتوما يكون عندكم لا بوسيبيليتي ديال تعقلوا اكثر، سورتو كنهضر على الناس اللي مستواها متوسط حتى لا باس به باش ما تلقاو الصعوبه. Donc on explique le développement. Online learning proves to be great alternative. يعني e-learning il a fait preuve qu'il est un bon alternative. هو بديل جيد when many people still consider traditional universities as the best way to get diploma. ملي بزاف ديال الناس باقي كيسحب ليهم انه لي زونيفرسيتي والطرق الكلاسيكيه هي الطرق الوحيده باش ناخذوا الدبلوم ديالنا، الوغ كو الاي ليرنينغ حتى هو كيخول لينا هاد الميزه. firstly اللي كنت من لا ميثود اللي عطيتكم. firstly students have the chance to study in their own time، يعني كيخدموا في الوقت ديالهم and especially for free، كيخدموا بطريقه مجانيه. it represents a great way to study، واحد الطريقه مزيانه للقرايه ديال بزاف ديال المواد and to boost the level of self motivation، يعني كيطلع نيفو ديال الموتيفاسيون. اي سا سي فري ملي كتكون كتقرا حدا داركم. انا شخصيا ملي كنكون كنقرا ولا كنخدم شي حاجه ولا ان بروجي في الدار شي موا احسن ملي كنكون في المقر ديال هذيك الماده ولا هذيك الخدمه ولا هذاك لو ستاج اكسيتيرا. secondly ثانيا e-learning is so effective. Il est très efficace because students can finish their homework quickly. كنساليو الهومورك ديالنا كويكلي، وهذا دليل ديال هاد الفتره ديال الحجر الصحي. عندكم الوقت بزاف انكم تقراو بزاف ديال المواد وتورغانيزيو البلانين ديالكم. and there is more time left for hobbies، يعني كيبقى بزاف ديال الوقت للهوبيز ديالكم، لي زاكتيفيتي ديالكم، شنو كتبغيو ديروا with basically an internet connection. يعني ما خاص والو لهادشي من غير internet connection. they can attend different course wherever they are، يعني فين ما كنا نقدروا نقراو غاس على e-learning. So concerning these advantages, but e-learning cannot offer human interaction، يعني l'interaction humaine ما كتكونش في e-learning. حيت tout simplement في e-learning كتكون انت بوحدك devant un PC، ما كيكونش معاك الناس وما كيكونش هذوك les interactions humaines. At school students learn how to make friends and be patient، يعني في المدرسه سورمون كنتعلموا كيفاش يكونوا عندنا صحابنا، ضروري يكونوا عندنا صحابنا حيت كنكونوا اون انتراكسيون، ونتعلموا الصبر بزاف د الحوايج. هادشي ما كيكونش في الاي ليرنين. Also another disadvantage refers to the fact that online courses cannot cope with thousands of students that try to join discussions. يعني في الاونلاين كورسز ولا الاونلاين ليرنين ما يقدرش يستحمل بزاف ولا الالافات ديال الناس اللي خاصهم كي doivent rejoindre la même discussion en même temps. هادشي صعيب. So online learning can be difficult for them، وهنا فين كتجلى الصعوبة ديالو. Also some cannot learn alone without having a clear deadline on written term people. يعني كاين شي وحدين ما كتكونش عندهم واحد لا فيزيون كلير الا ما كتبوش في ورقه and they need to report their progress to the teacher، وخصهم يمشيو عند الاستاذ ويقولوا ليه صحح لينا ولا شوف فين وصلنا اكسيتيرا. دونك كاين هاد النوع ديال الناس اللي ضروري خاصهم استاذ and they feel better when they work around people because it motivates them more. يعني سي سامبل ملي كتكون مع الناس وحدين اخرين دونك تو موتيفي، كيكون هذا كيحس المنافسه الشريفه وبزاف د الحوايج اللي كيخليوك انك تقرا عكس
عكس الاي ليرنين هادشي ما كاينش في الاي ليرنين اللي كيخلي عنده هاد لي زانكونفينيون. دونك كونسيرنون لا كونكلوزيون تاعي نخدموها بلا ميم ميثود، يكون فيها سام اب يعني الخلاصه ديال الموضوع كامل. So about the conclusion, in conclusion, e-learning should be a complement and extension of classical forms of learning. يعني في الأخير ال e-learning ينصح بها كمكمل الأدوات التعليمية التقليدية، ال classical form of learning، أدوات تعليمية تقليدية يكملوا بعضياتهم، ماشي وحدة أحسن من الأخرى. دونك لي زامي هكا نكونوا وصلنا لنهاية ديال لو كور ديالنا اليوم. جيسبر كو استفدتوا منه، et نتلاقاكم ان شاء الله في une nouvelle vidéo ان شاء الله. باي باي، bon courage.